بزاف ديال الناس كيسمعوا كلمة بخاخ أو رشاش أو رابوز وكيخافوا بزاف وتيقولوا أكيد فيه الضرر، وهاد الفكرة غلط. بخاخ آمن 100% والأطباء في العالم كله كيستعملوه، هو غير وسيلة كتوصل الضوء للرئتين بسرعة، كينفس الشعب الهوائية وبالتالي كيخفف من الأعراض ديال الكحبة ديال التزيار ديال التصفار، وهذا الشيء كيخلي الوليدات ديالكم يتنفسوا هما مرتاحين. مهم أن البخاخ ما غاديش يستعملوا حياته كلها، هي فترة علاج قصيرة، ومع الوقت ومع الشفاء غادي يستغنى عليه وما غاديش يحتاجوا نهائيا. وما تنساوش كل تنفس بطريقة سهلة ومرتاحة هي راحة لوليداتكم وفرحة كبيرة لكم. البخاخ صديق لصحة وليداتكم ماشي عدو. في أمان الله.